متابعي قناة حكاية ميرنا، مرحبا بكم معنا. اليوم قصة جديدة وعبرة جديدة، بغيتكم تتبعوا معايا الحكاية حتى الاخر. سميتي سعيدة، المعروفة بسعيدة بنت أم غزالة الشوافة. في عمري 45 سنة، من مدينة الفقيه بن صالح. عشت مع ماما، ما عندنا حد، ما كيسول فينا حد. ملي درت 3 سنين بابا هرب عليا وخلاني عايشة بوحدي انا وماما لحني الله يرحم. هي اللي كتخدم عليا في الديور وكدير عليا الميناج، تكرفصات بعت الخضره ما خلات ما دارت باش كتخلص داك البيت فين عايشين وباش كتخلص ليا كتب المدرسه. والصراحه كانت مهليه فيا، كانت كتسمح في حقها وفي الضروريات ديالها، وانا اللي بغيتها كتشريها ليا. بقينا هكذاك مهلية فيا حتى درت 14 عام، وصلت للإعدادي. جاها سرطان في الدم، دار لها شهرين وماتت. بقيت انا هكاك لحني الله رحيم، مرة نمشي للمدرسة مرة ما نمشيش، مرة هاد الجارة تعطيني امي كلا، مرة هاد الجارة ما تعطينيش. مهم بقيت غير كنتلاوح من هنا لهنا، ما كيسول فيا حد، ما حتى شي حاجه. كنضل في الزنقه موسخه حالتي والو. شهرين وانا على هاد الحال. جات مولات البيت قالت لي بنيتي غادي نديك للخيريه، انا بيتي بغيت نكريه وانتيا باش ما تبقايش هكا راه غادي تعرضي غير للشارع وغادي ياكلوك الدياب. انا ندير فيك هاد الخير ونمشي نديك ديري مستقبلك، بعدا غضمني ماكلتك وغضمني شرابك ونعاسك وقرايتك. انا خفت، غير سمعت الخيريه وخفت، بقيت كنبكي. جات واحد الجاره حتى هي ساكنه حدانا، كاريه بيت حدانا، كنعيطوا لها بامي غزاله. قلت لها انا اللي غادي نتكفل بها، حتى انا راني وحدانيه، ديرني امها ونديرها بنتي وما غيخصها معايا حتى خير. فرحت، ما قداتني فرحه. درت لها على راسها وقلت لها غادي ديري فيا هاد الخير عمرني ما ننساه، وتا انا عمرك ما تشوفي مني كلمه الغيب. داكشي اللي كان مهليه فيا. خرجتني المدرسه العمومي، دخلتني مدرسه بريفي. اللي بغيتها كديرها ليا، كتديني كتسافر بيا. هي كانت شويه لاباس عليها، عندها الفلوس. ما قلتش لكم مغزاله كانت شوافه، كانوا كيجيو عندها العيالات والرجال من كاع المدن، كيقولوا دقة بطلة. كدير ألدون، كتضرب الكارطة، كتفك العكس، كتحيد التابعة، كيقولوا يديها تبارك الله عليها. بقيت انا معاها مهليه فيا، وصلت للثانوي. تا انا وليت كنجمع البنات حدايا، جاتني سله مراهقه كنجمع البنات كنضرب ليهم الكارطه، وها اللي كندير لها الدون. ملي كنكذب عليهم وصافي، انا ما كنتش عارفه الحرفه. انا غير داكشي اللي كنسمع مغزاله كتقول للناس تا انا كنقول لهم. اللي كتعطيني 400، اللي كتعطيني 1000 ريال، انا شدوك الفلوس تحلوا عينيا. وليت كنمشي عند مغزاله كنتعلم. واحد النهار شويه تقول لي شوف بنيتي، انا ربيتك، بغيت ندير فيك اجر، ما غاديش نعلمك لهاد الحرفه هادي، واصلا هاد الحرفه معطيه غير للشرفه، انتي غادي تعطى لك غير شي حاجه تادي بها الناس. والو ما تصنتش والو. خرجت من المدرسه، وليت حتى انايا كنعيط للبنات، دوك البنات اللي كانوا نجمعهم في القسم ولاو كيعيطوا لصحاباتهم، وحتى انا كيجيو عندي. وليت بحكم كنت ديك الساعه باقا صغيره، كنت كندير للبنات الكديره، كنت كندير لهم تمشي تنفرق البنات الوليدات الصغار. وليت انا كندخل راسي. دازت المده، امي غزاله شرات ديك الدار فاش كاينين حنايا، فاش كاريين فيها بيت، شراتها كامله، حيت قلت لكم ضاربه صريف مع الناس. شراتها كامله، عطاتني انا بارت مال تحت، وديك الدار اللي شرات كتبتها ليا في سميتي. قالت لي هاد البارتمان اللي لتحت غادي تسكني فيها،
شوفي شي ولد الناس تزوجي به، ما تبقايش هكا. دابا خرجتي من القرايه، ما بغيتي تخدمي، بغيتي غير تبعي هذا الطريق، ايوا شوفي شي ولد الناس تزوجي به وجيبيه سكني في هذا البارتمان اللي لتحت وانا راني الفوق. داكشي اللي كان. شفت انا واحد ولد الناس تزوجت به، جبتو سكنتو معايا في دار امي غزاله، هي كتخدم الفوق وانا كنخدم لتحت. واحد النهار تزاد عليها الحال وحتى هي ماتت، تما بقيت لحني الله يرحمها بصح، كانت حنه فيا ما كتخلي ما كتجر على قبلي. كون ولداتني ما نكرهها ما دارش عليا هادشي اللي دارت عليا. بقيت انا على هذاك الحال، كنجيب الناس، كنمشي فين ما مشيت للحمام كنشوف الطيابات كنقول لهم انا راني كنخدم، جيبوا لي الكليان، ولا نتوما عندكم حقكم، حلاوتكم راه غنعطيها لكم. بالفعل كيجيبوا لي الناس، كيجيبوا لي الكليان، غلبها اللي بغات تفارق راجلها مع صاحبته، خليها اللي بغات تضر لوستها. جميع الخدمات كنخدمهم انايا، ما بقيتش كنخاف من الله. اش وليت كندير؟ وليت تعرفت على واحد الفقيه كنمشي عنده حتى للسوس، كيعلمني الخيوبه. حيت انا كيف قلت لكم امي غزاله كانت كدير غير كتحيد العكس وكتحيد الثقافه، ما كديرش شي حاجه خايبه. واللي جا عندها وقال لها راه بغيت ندير شي حاجه تضر بالاخر ما كتبغيش وكتجري عليه. المهم مشيت عند واحد الفقيه في اكادير، تعلمت عنده، وليت كنمشي لاي كسيده كانت كنجمع الدم ديالها، كنجمع الدجاج، كنطبق داكشي اللي قراني داك الفقيه كنطبقو انايا. وبلاصه ما ناخد 20 درهم 50 درهم وليت كنخدم غير بالملايين، ما كاينها مليون جوج المليون ولا اني دقتي دقه بطله. اللي بغى شي حاجه كنقتيها ليه. وليت انا معروفه، كيعيطوا ليا غير سعيده بنت امي غزاله. ولدت وليد الكبير قريته في بريفي، ولدت البنيه الثانيه قريتها في البريفي. وليد خدم وصل قرا بعدا، دخل لافاك وقرا وخدم وكان ملتزم. تيقول لي ديما هاد الطريق هادي اللي غاديه فيها راه ما غادي تجيك لفين، راه غتخرجي علينا، وراه ذنوب الناس راه غادي يليطونا غير حنايا اللي ولادك. ما كنتيهاش فيه، كيعيا ما يغوت. مشاكره بيت مع الولاد وخلاني انا وما كيسولش فيا، تقطعت عليا اخباره، ما عرفتو فين زاد. البنيه وصلت للرابعه دارت كسيده، تشللات، ما بقاتش كتنوض، وليت كندير ليها ليكوش وانا باقا خدامه، واخا كاع داكشي باقا خدامه. دازت واحد العامين اخرى، راجلي خدام هو في النجاره، مشى لشي ماكينه بغا يقد فيها شي عود، تقسمت ليه يديه وتشلل، ما بقى حتى هو كينوض، ما بقى كيدير حتى شي حاجه. وليت انا اللي كندير ليهم بجوج كل شيء، وباقي خدامه، باقي داكشي اللي فيا. وانا غاد ما نزيد نجمع في الملايين ونحط في البنكه، ما كان والو. بقيت هكذاك خدامه كيف العاده، كيف موالفه. كنفيق الصباح، كنقاد لبنتي مسائلها، كنقاد لراجلي مسائلو، وكنزل لخدمتي. واحد الساعه جا عندي واحد السيده كندير لها في خدمتها، كنهضر معاها حتى الدم كينزل ليا معاني فيه. مسحتو وقلت راه صافي شي باس ما كاين، راه غير عفت، غير الصهد ورعفت. دازت واحد 40 دقيقه ساعه هكاك، عاودت تاني نفس الدم كيخرج ليا من نيفي. درت الثلج، المهم درت داكشي اللي كيديروا الناس. لا غدت ليه عاوتاني هكاك مده تاع شي اسبوع، وانا جي الرعف، الدم كينزل ليا من نيفي، والصداع الراس كنموت به. وانا
كنقول لي وصافي نمشي عند الطبيب. مشيت عند الطبيبه، خرجت لي شي تحاليل درتهم، خرج لي سرطان في الدم. فاش قالتها ليا تقلبات بيا الدنيا، عاد حسيت بداك الاذى اللي كنت كنأذي الناس، وقلت في خاطري كيفاش انا كنت كنأذي الناس وربي ما غاديش يأذيني وما غاديش يأذي ليا ولادي. ما نكذبش عليكم، كل لقيت الارض تشق وندخل فيها كنقول يا ريتني نمشي للخيريه ما نعيش مع ديك السيده، واخا كبراتني ورباتني وما ننساش خيرها، كندعي معها، ولكني كنقول نعيش متشرده وما نعيش في هاد الحاله هكا، لا مع ربي لا مع عبدو. كان اجي الناس ها ربي غيسامح ليا، ولاني دوك الناس اللي اجيتهم واللي تسببت ليه في التفريقه واللي سببت ليه في العكس واللي ما خليت ما درتوش غيسامحوا ليا، نطلب ربي ويقدر يسامح، ولكن الناس ما يسامحوش ليا، الناس راه شادين في تواقي حتى لعند الله. مشيت جمعت وليداتي، جمعت غير بنيتي، كيف قلت لكم ولدي ما كنشوفوش، قلبت عليه ما لقيتوش. واحد النهار حتى جات عندي واحد السيده قالت لي يا ولدك راه فين كاين. مشيت عنده تسامحت معاه، قلت لي ها كاينو راه جاني مرض السرطان، بغيتي تسامح ليا وليدي اسمح ليا، ما بغيتيش انت وجهك انا راه كيف ما كان الحال راه كنبقى امك. دازت واحد المده بعد ما بقيتش كنخدم، ديك الخدمه اللي كنخدم ما بقيتش كنخدمها، دوك الفلوس اللي كنت كنجمع كنحاول باش ندير منهم الصدقات، وفاش كنمشي كندير شي مين اللي ما عندوش كندير ليه المصاريف، كنتكفل بالمصاريف ديالو، كنحاول غير باش ندير شويه تاع الاحسان وندير شويه الخير غير باش ربي يغفر ليا. ايوا دابا راه كنعاني، وليت كنحفظ القران، كندير قيام الليل، كنصلي، كنصدق، فين ما كان شي خير كنمشي كنديرو، كنمشي للخيريات، كنحاول كاع دوك الفلوس اللي جمعت نخسرهم في الصدقات. مشيت للحج وكنقول يا ربي غير نموت فيه تما، يا ربي غير نموت في الحج. كنعاود نقول لوليداتي وبنيتي لما نخليها، وولدي واخا ما مجموعش معايا، واخا عايش حياته بوحدو، كي غندير لداك الراجل اللي كلشي كنديرو ليه انا. كنعاود نقول يا ربي تسمح ليا وتطول ليا في عمري حتى تشافى بنيتي. وليت بنتي كنديها للسبيطارات وكندور بها، صافي فاش تسللات في الاول ما كنتش ديتها فيها كاع، انا غير كنجمع الفلوس. دابا وليت كنشوف اي طبيب قالوا لي الناس كنمشي كندي بنتي، بدات شي شويه كتحسن حتى هي شي شويه. والله يسمح ليا والله يغفر ليا، بغيتكم تطلبوا معايا غير ربي يغفر ليا وربي يسمح ليا.